انت من الناس اللي يسهرون بالليل لو ينامون؟ ده انا من الناس اللي اسهر بالليل حد الصبح يعني. الله، هذا يقول يوصف هذا الليل، يقول نخلص الليل بسوالفنا مرات ويجينا الصبح غفلة وما مكملين. هاي المشكلة، خصوصا اذا انت متعود تقعد الصبح منتظر رسالة وفجاة كل شيء يتغير. وعلم سحرت ظنون الجوارين الصايم والفطر رمضان قاعد. وين اللي ما يحب ظليت احسده، وين اللي ما يحب ظليت احسده، ايش وقت ما يحط راسه ينام بالليل وانا نوم الحرام البوقه عنده. السأل خطاره عن الساعة مرتين، اذا واحد فطن يفهمها طرده. بالله صحيح. تعبت يا اخي، بس التعب ما فات. ابو وفوق الرصيف تعوفه ولد، ان اشوفك ويا غيري اختنق واندار مثل الشاف ديانة يتعدى. الصدمة المنصدق مو سجن لو موت، الشدة المنصدق مو سجن لو موت، اذا جيبك فرق تسمى شده. ولا صعب منها من تنام مختوم من انسان انت شقدته. سلام. متحطم واشوف احلامي تنهار، وانا ايش عندي بس كلمة هضيمه، اقنع نفسي اقول ان باكر تهون ما تبقى على حال، احسبها غيمة وصار سنين اقول ان باكر تهون، لا ميت ولا فق قلبي ضيمه، سقف عندي حبل بالبيت موجود، موت الله بعد فكرة قديمة.